سلام لا فامي، مرحبا بكم في قناه ازياف دي زد. ان شاء الله تكونوا كاع غايه وكاع بصحه جيده وانتم تشوفوا في هذا الفيديو اللي غادي نهضروا فيه على موضوع انا شخصيا يعجبني بزاف ونبغي نهضر فيه ونموت عليه، واللي هو خاص بلي فون دو طون. اليوم لا فيديو غادي تكون ان تي بو سبيسيال على خاطر جبت لكم زوج تاع لي فون دو طون في زوج كوفرون، غادي نديروا المقارنه بيناتهم. سمالا برومييرمون غادي نبريزونتي لكم دي فون دو طون اللي هما خافي للعيوب، يعني لا كوفرونس تاعهم تكون عاليه، دي فون دو طون كوفرون. و ان ميم طون غادي نلقى لكم بزوج بين زوج بلوتو متواجدين في الاسواق الجزائريه، ولي بري تاعهم ان شاء الله يكونوا في متناول الجميع. لي فون دو طون اللي خيرت نهضر لكم عليهم كاين زوج باغ اكزومبل اللي هما فون دو طون تاع فوليوم والفون دو طون تاع ديرماكول. هادو لي زوج نورمالمون معروفين فوالا، ومعروفين بلي عندهم تقريبا نفس الخاصيه ولا نفس المبدا تاع الخدمه. بصح اليوم جينا نشوفوا لا كومباريزون ولا كيما نقولوا المقارنه باش نفوتوا على دي ديتاي ولا نطرقوا لدي ديتاي اللي بالك كيما نقولوا غابوا عليكم وما هكا ما شفتوهمش ولا ما ديتوهاش فيهم. دونك نتوما الا راكم محتارين بين هاد زوج تاع لي فون دو طون، راكم باغيين تشوفوا ان فون دو طون كوفرون، غادي كاع لي ديتاي وكاع لي بوين بوزيتيف و نيجاتيف دو شاك فون دو طون نعرفوا في هاد لا فيديو. الفون دو طون اللي غادي نهضر لكم عليه الاول هو لو فون دو طون تاع ديرماكول. هاد الفون دو طون سباق وهضرنا عليه في الفيديو الخاصه بلي فون دو طون تاع البشره الدهنيه، هضرت لكم عليه وقلت لكم شحال يدير السعر تاعو. بصح غادي نعاودو نعطو نبدا كيما نقولوا شويه هكا خفيفه ظريفه على هاد الفون دو طون ديرماكول. فوالا هذا شوفوا كيفاش جاي داير، سي ان فون دو طون اون توب. فوالا صاير كيما البوماده اللي تشوفوها لا فارماسي، في هذه العفسه اللي تطلقوا بها بلوتو لو فلاكون تاعكم. فوالا باكاجينغ تاعه جاي دوري جولد، ودايرين فيه ديرماكول فيلم ستوديو شغل هذه براند كافر صح، هذه لو بي سي براغ. ودايرين ميك اب كافر، ان شاء الله برك تكون باينت لكم الكتبه مع الاضاءه، باسكو انا نفضل نفيلمي في اضاءه تاع لا لوميير دو جور باش تشوفوا لي ديتاي دو شاك برودوي. فوالا هاد لو فون دو طون كاين كيما نقولوا سمعنا عليه بزاف ودار ضجه، والناس يعرفوا على انه ان فون دو طون يخص بالناس اللي عندهم لي بوطون، عندهم الحبوب في الوجه، وكم كوا غادي يكوفري لا بو يردها كوم اون بو دو بيبي تو. شنو بغيت نقول لكم عليه؟ هذا لو فون دو طون سيرت كوفرون، il est très couvrant même couvrant بالبزاف. فوالا كيفاش يجي داير لداخل، فوالا كوفرون بزاف، ثقيل بزاف، ديجا كوفرون كيما قلت لكم وثقيل بزاف، وكي ديروه في الوجه تحسوا بلي راكم دايرين ان فون دو طون. سمالا نتوما الا كان من الناس اللي ما يبغوش تبان حاجه في وجههم، هاد لو فون دو طون ما يصحلكمش. هو لا كوفرونس تاعه سيرت كاينه تقدروا تقولوا 80%، كيكون عندكم حبه ولا ديروا فوقها يغطيها لكم 80%، بصح الطريقه تاع الخدمه تاعه يعني لا فاصون اللي تخدموا بها هاد لو فون دو طون لا مانيابيلتي تاعه شويه صعيبه، جاي شويه ثقيل في الخدمه، دونك ما يساعدكمش غايه. وخاص حاجه ضروريه، خاص تكون لابو تاعكم بيان يدغاتي، يعني مرطبه مليح مليح قدام تستعملوه، والا غادي تبان بلي راكم دايرين طبقه فوق الوجه تاعكم، يعني تبانوا ارتيفيسيال. لا كوفرونس تاعه ماشي ناتوريل. نسيلكم تشوفوا لا تيكستور تاعها كيفاش دايره. فوالا سيو في اليد ديجا شوفوا عندكم ما يتزحزحش، ما يتحرك، ما يسيل، ما والو. فوالا ثقيل، باين بلي ثقيل تو. ها هي لا كولور تاعه، انا عندي في لا كولور نورمالمون والله ما هم دايرينها هنايا جو سي بلو مالوروزمون. فوالا لا تيكستور تاعها. درك بغيت نزيد نقول لكم انا بالعاني ما بغيتش نيطالي باسكو غادي نكومباريه لكم مع لوطخ فون دو طون. هذا كاين بناه بزاف لا كونتر فاسون ولا بزاف من كيما نقولوا حنا كلها لا كونتر فاسون زعما تقليد. فوالا كاين بزاف التقليد من هذا الفون دو طون. هذا هو يدير انا شريته 120000 نورمالمون 120000 125000، بصح كاينين اللي راهم يبيعوا حتى 190000 200 220. دونك نتوما الا شفتوا بري حتى 200 220 نعرفوا بلي راه مغلي بزاف. هاد السيد لا كنت تشرو عليه دو بريفيرونس تروحوا تشوفوا ان اوتر كوزميتيك تشرو من عنده 1200 دينار 1300 ماكسيموم، ما يفوتهاش. كاين كيما قلت لكم منه بزاف لا كونتر فاسون.
بصح غير توشو لو فلاكون باغ اكزومبل تروحوا تحكموا ان فلاكون اوريجينال وان فلاكون دو كونترفاسون تعرفوا ديريكت بلي هذا اوريجينال وهذا كونترفاسون. هذا تلقوا فيه مكتوب ان شاء الله برك يبان فوالا ميد ان او يعني يوروبيان يونيون لونيون اوروبيان ونورمالمون في براغ. جو سي با راه يبان غايا فوالا. ها هما لي ديتاي تاع لو برودوي. شوفوا وين مخدوم كاع هاد الصوالح بهادو اللي تعرفوا باللي راه عندكم المنتج الاصلي وبهذا ما طيحوش في لا كونترفاسون. فوالا كما قلت لكم مخدوم في لونيون اوروبيان في براغ بلو بريسيزامون. ها هي لادريس تاع لونتربريز بلوتو تاع لاخر دو برودكسيون فوالا. ولو فلاكون تاعه جاي ان دوري شباب. دوري يعني ان جولد لي فريمون تري جولي جولد ماشي كيما هذوك تاع لا كونترفاسون اللي يجي تحسبوه مصدي سي با دو جولد فوالا. هذا فيما يخص لو بروميير فون دو تان. نروح نشوفوا دروك لو دوزيام فون دو تان اللي هو من فوليوم فوالا. هذا دايرين فوليوم 3 ان يعني 3 فوا واحد ميك اب كافر يو في بروتكشن اند كونسيلر. بمعناها تقدروا تستعملوه ان طونك كوفرون en tant que concealer يعني anti cerne en plus de ça فيه une protection UV اللي سبق وهضرنا عليها واللي هي حمايه ضد اشعه الشمس. هنايا ماركين باللي فيه ان SPF de 30 فوالا. و en plus de ça mentionين باللي waterproof يعني مقاوم للماء. راهم يقولوا باللي هاد لو فون دو تان كاع تفوتوا يدكم تحت الماء تحت السباله ما يروحش لو فون دو تان من الاخر تاعكم. هذا شا عنده كوم بلوس على هاد لو فون دو تان. عنده كوم بلوس سي كو فيه ان SPF de 30. لو ديرماكول ما فيهش ان SPF de 30 ما فيهش ان انديس دو بروتيكسيون سولير. اي غادي لو كان تخرجوا برا فوزيت اوبليجي تستعملوا واقي الشمس تحته. هذا مثلا لو كنت تستعملوه في الشتاء كاع لو فوليوم لو كنت تستعملوه في الشتاء كاع ويلا نسيتو ما درتوش لا بروتيكسيون سولير تاعكم الوغ كو نورمالمون ما تنسوهاش. هذا امر مفروغ منه. كاع لو كان تنسوا لا بروتيكسيون تاعكم فيه ديجا ان انديس دو بروتيكسيون 30 اللي في فصل الشتاء يكفي ويوفي. فوالا ها هما لي ديتاي تاع لو برودوي. ديجا الفرق الاول اللي مونسيونيناه بين لو ديرماكول و لو فوليوم اللي هو هذا فيه SPF 30 يعني حمايه ضد اشعه الشمس. هذا ما فيهش ديرماكول ما فيهش. هذا تستعملوه ان طونك ميك اب كافر وكونسيلر. هذا هنا دايرين غير ميك اب كافر بصح تقدروا كذلك تستعملوه كوم كونسيلر. تقدروا تستعملوه انا شخصيا هذا هو الاستخدام اللي نستعمل به الديرماكول كخافي للهالات السوداء. لا تروازيام ديفيرونس اللي هي السعر. لو فوليوم يدير 35000 ماكسيموم 30000 35000. هذا يدير 120000 يعني راه ماشي في التريبل راه فايت التريبل. هذا السعر تاعه 4 مرات السعر تاع فوليوم. ثم لا على حسب البودجي تاعكم. الا كان نتوما عندكم ان بودجي الفي ولا ان بودجي با نتوما والبودجي تاعكم نتوما والميزانيه تاعكم. حاجه واحده اخرى هذا لو فوليوم كي ديروه في الوجه ما يبانش بلي راكم مغطيين حاجه. باغ اكزومبل سوبوزون راه فيكم حبه كبيره ان بوطون كبير في لو فيزاج تغطوه بفوليوم تغطوا الحبه هذيك بفوليوم تتغطى ديريكت ما تبانش بلي راكم دايرين حاجه مغطينها بها. باغ كونطخ لو كان تستعملوا الديرماكول فوق نفس الحبه سيغت الحبه هذيك تدرك زعما ما تقعدش حمراء ولا ما تقعدش جو سي با انايا هكا ما تقعدش باينه مي تبان بلي حاجه اللي تحت راها دارقه شغل هذيك لا بوستور هذيك الاحتباب ولا مانيش عارفه سمحوا لي خلطها. المهم هذيك الحاجه هذيك اللي كاينه تقعد تبان بلي كاين حاجه تحت لابو وراكم مغطيينها. فوالا هذا فيما يخص نورمالمون راكم فهمتوا بلي انا بور موا لو فون دو تان المفضل تاعي اونتر هاد لي دو سي لو فوليوم كومبارون ا لو ديرماكول. اولا باسكو السعر تاعه خير منه 35000. ثانيا باسكو فيه ان انديس دو بروتيكسيون 30 والناس اللي باغ اكزومبل يخرجوا ويبغوا يستعملوه في الشتاء ولا وينسوا باش يستعملوا ليكرون توتال تاعهم يقدروا يخرجوا به هما راسهم مهني في ان انديس دو بروتيكسيون 30. ثالثا والحاجه الثالثه واللي نسيت ثاني باش نقولها لكم سي كو il est hypoallergénique. فوالا
ايبو الرجينيك، يعني ما يديرش هكا، il développe pas des allergies ما يديرش حساسيه في لي بو تاع الانسان، في الجسم تاعنا ما يديرش حساسيه. وكذلك كما قلت لكم كي تغطوا به ما يبانش بلي راكم مغطيين حاجه. لا كوفرونس تاعه جايه ناتوريل مي il reste quand même couvrant وثقيل. نروحو نشوفو دروك لا تيكستور تاع فوليوم ونكومباروها مع هذا. ها من قبيله وانا حاطته ما تحركش. شوفوا ديجا نورمالمون راح لاحظتوا الفرق. فوالا. الوغ كونسيرنو تيوب نسيت نقول لكم غير كيف دايرين كيما البوماده تاع لي تشوفهم فارماسي، بوماده تاع العينين ولا بوماده ديك الصفراء ولا غير كيف. فوالا. وها هي لا تيكستور تاعه. نروحو دروك نكومبارو لا تيكستور تاعهم، يعني كيفاش جايين دايرين. نورمالمون ريماركيتو بلي هذا جاي خفيف على هذا، لو فوليوم خفيف على ديرماكول. فوالا جاي بلو ليكيد بهذه الطريقه. نيطالو بور فوار. كثرت شويه نورمالمون ندير غير شويه مي بون معليش دوك نسيي كيفاش نيطاليه بيان كوم يلفو. انا نفضل نستعمل اليد ولا ديريكتومون البيوتي بلندر، مي بيسكو هذا فوالا. حاجه واحده اخرى تاني في الفرق سي كو لو فوليوم فيه ريحه، لو ديرماكول ما فيهاش. انا بور مو الريحه في لي برودوي دو بوتي جو تروف كو سي ان بوين نيجاتيف. ويا قداش درت فوليوم هذا يطلي به كاع لو فيزاج. فوالا نورمالمون شفتوا لا تيكستور كيفاش دايره. هذا جاي خفيف، هذا جاي ثقيل، هذا جاي مزيد شويه على هذا. في زوج يغطوا كيف في زوج عندهم اون بون كوفرونس. هذا تبان بلي راكم بلوتو، هذا تبان بلي راكم مغطيين حاجه، هذا ما تبانش. فوالا. ان بالك من هاد الجهه تبان لكم خير لا كولور ولا تيكستور. فوالا لا تيكستور والفرق بيناتهم ايتو. دروك غادي نروحوا لحاجه جد مهمه واللي حاجه خاصنا نهضروا عليها، واللي هي كيفاش تستعملوا ولا كيفيه استعمال الصحيح لهاد لي دو فون دو تان. هاد لي فون دو تان كيما قلت لكم جايين تري كوفرون. اول غرض تقدروا تستعملوه فيهم هو ككونسيلر او خافي للهالات السوداء، ولهذا ننصحكم تاخذوا كميه جد قليله، او بمصطلح اخر غير هكا، غير تحشوا تدو غير هكاك ابان، غير تشو هكاك وديروه ديريكتومون. سوبوزون بلي هادو هما الاندر ايز ولا هادو هما لي سير، ديروا غير كيما هكاك بالطبطبه حتى تغطوا كاع الهالات السوداء تاعكم. فوالا. الغرض الثاني اللي تقدروا تستعملوه هو ك ميك اب كافر ولا خافي للعيوب. باغ اكزومبل الناس اللي عندهم ندبات ولا عندهم حبه راه باغي يغطيها افون ان ايفينمون ولا حاجه، اوليو باش تستعملوا ان فون دو تان تري كوفرون، فون دو تان هكا ثقيل وكاع في كاع وجهكم تبانوا بلي راكم دايرين حاجه، ننصحكم تستعملوا الفون دو تان تاعكم ابيتويل اللي موالف تخدموا به، يعني ان فون دو تان ليجي لا تيكستور تاعه تكون خفيفه، تستعملوا في كاع لو فيزاج. وهذيك البلاصه اللي فيها هذيك الندبه، هذيك لا سيكاتريس ولا هذيك الحبه، هذاك لو بوطون، تروحوا تاخذوا كميه من واحد من هاد لي فون دو تان تحطوها غير في بلاصه الحبه ولا في بلاصه لا سيكاتريس، دائما بالطبطبه عن طريق بيوتي بلندر ولا عن طريق الاصبع كيما سبق وريت لكم. تغطوا هذيك الحبه ولا هذيك لا سيكاتريس وتزيدوا فوقها تحطوا لو فون دو تان تاعكم ابيتويل. هذه الطريقه غادي تتجنبوا بها ليفي كيكي، يعني هذاك الفون دو تان تاعكم ما يقعدش يبان كيكي، ما تبانوش بلي راكم دايرين حاجه هكا ملبزه في الوجه. نو، يقعد توجور لابو تاعكم ولو فون دو تان تاعكم يبان فلولس او لو فيني تاعه ناتورال. فوالا، جيسبر ان شاء الله كنت خفيفه ظريفه على قلبكم وتكونوا استفديتوا شويه من هاد لا فيديو وعرفتوا واش هو لو فون دو تان اللي تشروه منا وهكا. عطيتكم اون بوتيت كومباريزون وقلت لكم مع الاخير بلي لو فون دو تان تاعي المفضل هو لو فون دو تان تاع فوليوم، باسكو لو رابور كاليتي بري. الحاجه الوحيده اللي ما تعجبنيش فيه هي الريحه، باسكو دارين له ان بارفان هاد لو فون دو تان، الوغ كو انا جو بريفير que les produits cosmétiques ولا les produits de soins يكونوا sans odeur. نصيحه بغيت نعطيها لكم قدام ما نختم لا فيديو، رطبوا لابو تاعكم، استعملوا واقي الشمس قدام ما تستعملوا اي فون دو تان، و ايفيتو تستعملوا هاد لي برودوي كوفرون tous les jours. يعني غير كي تكون عندكم مناسبه
خاصه ولا ان شوتينغ فوتو ولا تما اللي تقدروا تستعملوا لو فون دو تان كوفرون. سينو في الايام العاديه ولا هكا خرجه عاديه ولا للقرايه ماذا بكم بي ناتشورال، كونوا ناتوريل. عندكم عيوب في البشره طونبي، il faut assumer, vous êtes comme ça, il faut être fier avec votre peau. وديروا في بالكم باللي سي با ان برودوي ماكياج، سي با ان فون دو تان اللي غادي يحدد الا نتوما شابات ولا لا. او كونترير لو ماكياج حنا يعاوننا باش نكونوا هكا نمدوا ان بيبس لابو تاعنا، نحمروا شويه خدودنا، نغطوا هذاك البوطون اللي يجينا بيريوديكمون. او ساي لو بلوز امبورطون، فيت كونفيونس ان فو، vous êtes belle, vous êtes les plus jolies. تهلاو في رواحكم، نتلاقوا في فيديو جديد ان شاء الله. في امان الله.